السلام عليكم سي خالد ومرحبا بك معنا. مستعد تجاوبنا على الاسئلة ديال اليوم؟ مرحبا. واش المشاريع الصغار ما كيستاهلوش designer؟ لا، كيستاهلوا designer، لانه باش تطلع النتيجة مزيانه وتكون الامور مضبوطة خصو يكون design ويكون 3D، يكون الامور مضبوطه. الا كانت الدار open space هي دائما حل عصري حسن؟ ماشي بالضروره، لانه كاين الناس اللي هما محافظين وكاين الناس اللي ما عندوش مشكل انها تكون مفتوحه. واش ال conception 3D مهمة قبل اي rénovation؟ نعم، مهمه، لانها كتربحك الوقت. ايه، والترتيب في ال finition ماشي مهم؟ لا، الترتيب مهم. واش نقدر نسبق الزليج عاد القبص؟ لا، يعني كنسبقوا القبص هو الاول. واش ضروري خصني نعرف مكان الاثاث وال accessoires قبل توزيع الاناره؟ نعم، ضروري، لان الا ما عرفتيش المكان ديال الاثاث ما يمكنش تعرف فين غتحط la suspension، فين غتكون الاناره، فين غتكون موجهه. يعني ضروري خص تكون عارف المكان ديال الاثاث. والزليج brillant كيناسب الحمام؟ لا، لان ال brillant كيزلق. انا كنصح انه يكون semi-mat، لانه ما كيزلقش وحتى هو سريع التنظيف. كيقولوا ضروري خاصني نهرس الزليج باش ن réparer toilette encastrée؟ لا، ماشي بالضروره. وعلاش؟ لانه ال mécanisme قريب، يعني ماشي لداخل ديال الزليج، يعني قريب.